بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا أصدقائي. النهاردة إن شاء الله معانا حلقة جديدة وهنشرح فيها تدريبات على قراءة جمل بها مد بالألف من سلسلة دروسنا على القناة، وهي سلسلة تعليم القراءة والكتابة والإملاء. تابعوا معايا الحلقة للنهاية عشان نفهم الطريقة هتكون إزاي، وما تنسوش دايما اللايك، واللي أول مرة يتابعني يعمل اشتراك ويفعل الجرس عشان يوصله إشعار بكل جديد. أهلا وسهلا من جديد أصدقائي. اتعلمنا في الحلقة اللي فاتت إزاي نقرأ جملة مكونة من كلمتين بها مد بالألف، وتعلمنا إزاي نجمع كلمات الجملة مع بعضها ونقرأها بسرعة في النهاية. النهاردة إن شاء الله هنكمل الجزئية دي وهنشرح إزاي نقرأ جملة مكونة من أكتر من كلمتين، وإن شاء الله نوصل في النهاية للانطلاق في القراءة. يلا بينا أصدقائي نقرأ مع بعض. زي ما اتعلمنا اللي كده في الحلقة اللي فاتت، هنقسم الكلمة إلى مقاطع صوتية. حركة الفتحة والضمة والكسرة حركات قصيرة هننطقها بسرعة، والمد مع الممدود حركة طويلة هننطقها بصوت واحد ونفتح بقنا كتير. وهنبدأ نجمع كلمة كلمة وبعدين نقرأ الجملة كاملة على بعضها بسرعة في النهاية. نبدأ أصدقائي. الكلمة الأولى هنا حرف الداء حركة قصيرة وهي حركة الفتحة هننطقها بسرعة داء. المقطع الثاني هنا مد مع ممدود حركة طويلة هنفتح بقنا كتير صوت واحد عا. المقطع الثالث حركة طويلة هنفتح بقنا كتير مد مع ممدود زي ما اتعلمنا قبل كده. يلا مع بعض نا. هنجمع المقاطع كلها مع بعض دا عا نا. مرة تانية أسرع دا عانا أسرع دعانا أسرع دعانا. الكلمة التانية المقطع الأول حركة قصيرة ننطقها بسرعة المقطع الثاني حركة طويلة با. هنجمع المقطع الأول مع المقطع الثاني با، والمقطع الثالث حركة طويلة نا. هنجمع الثلاث مقاطع مع بعض با نا. مرة تانية أسرع با نا أسرع با نا أسرع أبانا. هنجمع الكلمة الأولى والتانية مع بعض. يبقى هنا إحنا بنعمل إيه؟ بنقرأ الكلمة ونقسمها إلى مقاطع صوتية ونجمعها في النهاية وننطقها بسرعة، وبعدين نقرأ الكلمة التانية بنفس الطريقة اللي قرينا بها الكلمة الأولى، وبعدين نجمع الكلمة الأولى والتانية مع بعض، وهكذا مع باقي كلمات الجملة. دعانا أبانا. مرة تانية وبسرعة دعانا أبانا. الكلمة التالتة في الجملة يلا مع بعض. المقطع الأول حركة قصيرة وهي حركة الكسرة هننطقها بسرعة لي. المقطع الثاني حركة قصيرة هننطقها بسرعة وهي حركة الفتحة تاء. هنجمع المقطع الأول والثاني مع بعض وبسرعة لي تاء أسرع لي تاء. المقطع الثالث حركة طويلة مد مع ممدود نا. من الأول نجمع الثلاث مقاطع مع بعض لي تا نا أسرع لي تا نا أسرع لي تنا. الكلمة هنا طويلة شوية هنقسمها لجزئين زي ما عرفنا قبل كده. طيب عندنا المقطع الرابع حركة الضمة والمقطع الخامس حركة الكسرة هننطقهم مع بعض وبسرعة. يبقى ده الجزء الثاني في الكلمة، وبعدين نجمع الجزئين على بعض وننطق الكلمة كاملة. و لي مع بعض ولي أسرع ولي. كده هنجمع الجزئين مع بعض لتنا ولي أسرع لتنا ولي أسرع لتناولي. هننطق الثلاث كلمات مع بعض الأولى والثانية والثالثة وبسرعة. دعا
دعانا أبانا لتناول. مرة تانية وبسرعة. دعانا أبانا لتناول. الكلمة الأخيرة في الجملة بنفس الطريقة. المقطع الأول حركة قصيرة هننطقها بسرعة طا. المقطع الثاني مد مع ممدود حركة طويلة عا. هنجمع المقطع الأول والثاني مع بعض. طاعا أسرع طاعا. المقطع الثالث حركة قصيرة هننطقها بسرعة ما. والمقطع الرابع حركة طويلة يعني هنطول هنفتح بقنا كتير نا. هنجمع المقطع الثالث والرابع مع بعض ما نا أسرع منا منا. في النهاية هنجمع الأربع كلمات مع بعض وننطقهم بسرعة. بأكد دايما على السرعة أثناء القراءة. دعانا أبانا لتناول كلمة كلمة طعامنا. مرة تانية. دعانا أبانا لتناول طعامنا أسرع. دعانا أبانا لتناول طعامنا. مرة كمان أسرع. دعانا أبانا لتناول طعامنا. في الجملة التانية اكتبوها عندكم وتدربوا على قراءتها في البيت عشان نتقن الطريقة وإن شاء الله ننطلق في القراءة. طبعا مش الجملة دي بس، لازم نتدرب على قراءة جمل أكتر قبل ما نروح للخطوة الجديدة. الجملة التالتة هنقرأها مع بعض هنا. مين يا شطار يقول لي الكلمة الأولى مقسمة إلى كم مقطع؟ أنا سامع حد هنا بيجاوب مقسمة إلى 3 مقاطع. المقطع الأول حركة قصيرة، والمقطع الثاني حركة طويلة، والمقطع الثالث حركة قصيرة. طب يلا نقراها مع بعض. المقطع الثاني طا. مرة تانية من الأول طا. طب المقطع الثالث حركة قصيرة ننطقها بسرعة ع. من الأول هنجمع 3 مقاطع مع بعض. طا ع. مرة تانية وأسرع. أطاع أسرع. أطاع. الكلمة التانية كم مقطع؟ شاطرين يا أبطال. 3 مقاطع صوتية. المقطع الأول حركة طويلة، المقطع الثاني حركة قصيرة، والمقطع الثالث حركة قصيرة. طب يلا نقراها مع بعض. خا. طيب المقطع الثاني حركة قصيرة لي، والمقطع الأخير حركة قصيرة يعني بسرعة دو. طيب هنجمع المقطع الثاني والثالث مع بعض وننطقهم بسرعة عشان نجمع الكلمة كلها على بعض. زي ما عرفنا قبل كده هنقسمها لجزئين عشان نقدر ننطقه بسرعة وبسهولة. لي دو أسرع. لي دو أسرع. ليدو. من الأول خالدو. خالدو. مرة كمان خالدو. هنجمع الكلمة الأولى والثانية مع بعض وبسرعة. أطاع خالد. مرة تانية أطاع خالد. طيب إذا حد نسي فينا قراءة الكلمة الأولى يرجع يتهجاها من جديد وبنفس الطريقة اللي اتعلمناها، ولازم ينطلق أثناء القراءة. الكلمة الثالثة كم مقطع صوتي؟ 3 مقاطع صوتية. المقطع الأول حركة قصيرة ننطقها بسرعة، والمقطع الثاني حركة طويلة هنطول فيها، والمقطع الثالث حركة قصيرة هننطقها بسرعة. طيب نقرأها مع بعض. با. مرة تانية با أسرع. أبا. المقطع الأخير هو. هنجمع 3 مقاطع مع بعض. أباه أسرع. أباه أسرع. أباه. هنجمع الكلمة الأولى والثانية والثالثة. طيب حد يسألني يا أستاذ احنا بنعمل كده ليه وعمالين نتهجى
ونجمع كلمة كلمة مع بعض. اقول لك عشان نقدر نقرأ الجملة كلها كاملة على بعضها ومنساش الكلمات اللي قريتها في الاول. طب يلا نبدأ. الكلمة الاولى والتانية والتالتة. اطاع خالد اباه. اسرع. اطاع خالد اباه. اسرع. اطاع خالد اباه. الكلمة الرابعة. المقطع الأول حركة قصيرة، والمقطع الثاني حركة طويلة، والمقطع الثالث حركة قصيرة. طيب نبدأ. فا. فا مع بعض المقطع الأول والثاني. فا فا. أسرع. ففا. أسرع. ففا. المقطع الثالث. زا من الأول. ففاز. أسرع. ففاز. الكلمة الخامسة. خلاص عرفنا ازاي هنقرأ ونقسم الكلمة إلى مقاطع صوتية ونجمعها في الآخر وننطقها بسرعة. بي. ري. هما الاتنين مع بعض. بي ري. أسرع. بري. المقطع الثالث. ضا. هنجمع الثلاث مقاطع مع بعض وبسرعة. بري ضا. أسرع. بريضا. أسرع. برضا. طيب يا أبطال، مين فيكم البطل اللي يقدر يقول لي إزاي نقرأ الكلمة الأخيرة بطريقتنا اللي اتعلمناها النهاردة؟ أيوة يا بطل أنا سامعك. خلاص فهمنا الطريقة وهنقدر نقرأ الكلمات والجمل وبسرعة. نقرأ مع بعض. خا. المقطع الثاني حركة قصيرة يعني بسرعة. لي. المقطع اللي بعده حركة قصيرة ننطقها بسرعة. قي. المقطع الأخير حركة قصيرة ننطقها بسرعة. هي. هنجمع المقطع الثاني والثالث والرابع مع بعض وننطقهم بسرعة. لي قي هي. يلا بسرعة. لي قي هي. أسرع. لقه. لقه. من الأول. خالقه. أسرع. خالقه. أسرع. خالقه. أحسنت يا بطل. بعد كده بنحاول نقرأ الجملة كلها من الأول وبعدين نكرر قراءتنا مرة واثنين وثلاثة لحد ما نقرأ الجملة كلها كاملة وبسرعة. أطاع خالد أباه ففاز برضا خالقه. مرة تانية. أسرع. أطاع خالد أباه ففاز برضا خالقه. مرة تانية وبسرعة. أطاع خالد أباه ففاز برضا خالقه. وإذا نسيت قراءة الجملة من الأول هتعيد الخطوات من جديد كلمة كلمة ونبدأ نجمع الكلمة الأولى مع التانية مع التالتة لحد ما نقرأ كلمات الجملة كلها ونعيد القراءة مرة واثنين وفي آخر مرة نقرأها بسرعة. وبكده يا أصدقائي تكون حلقتنا النهاردة انتهت. بشكركم جدا وما تنسوش اللايك والسبسكرايب وشيروا القناة لكل المهتمين بتعليم وتعلم اللغة العربية.